ضايقت خالص، كنت لابسه فستان حلو ومصبغه شعر عشان اوريك انك كنت غلطان لما كنت بتقولي واحنا صغيرين يا وحش. بس مين كان يصدق ان بنت مقروضه زيك هتبقى زيها؟ انا كنت مقروضه، مش كنت بشيلك على كده؟ انت وسنتك كانت مهرتمه. انا وبتقولي ات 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 اسكت يا احمد، ما تقوليش يا بطل. ايه ده؟ اني معرفتش اعيش مع واحدة اخرى من بعدها، وانا لما كنت متجوز وعايش معها عشنا 15 سنة مع بعض الحمد لله، ما كنتش حاسس يعني ان انا طاير او ان انا على سحاب او على كده، لكن لما بعد كده ما قدرتش اعيش مع واحدة تانية ادركت قد ايه كنت بحبها.